السلام عليكم. في هذه الحصة هذه إن شاء الله غنشوفو درس جديد اللي هو l'équation d'une droite. Dans ce chapitre, on apprendra à première chose, c'est définir, définir une droite par son équation, tracer une droite d'équation y égale mx plus p, déterminer l'équation réduite d'une droite passant par deux points, déterminer l'équation réduite d'une droite parallèle à une autre et déterminer l'équation réduite d'une droite perpendiculaire à une autre. Donc première chose, غادي نعتبر واحد الريلاسيون هي relation ما بين deux inconnus اللي هما y و x. نعتبر الريلاسيون التالية y par exemple égale à 2x plus 3. دونك نتعرفوا على شنو هي ايكواسيون دون دروات. نعتبر هاد الريلاسيون هادي غادي نملأ بروميير شوز غنملأ الجدول التالي. دونك جميعا غنملأوا هاد الجدول. شنو فيه هاد الجدول؟ فيه x و y. هنا x وهنا y. شنو غادي ندير؟ غادي نختار واحد x داكوغ. كل x غنختار غنحسب له y ديالو من الريلاسيون اللي خديت هادي. هاد الريلاسيون هادي اللي خديت الا لاحظتوا كتشبه لاش؟ كتشبه الايكواسيون صافي. و ايكواسيون اللي فيها دو انكوني اللي هما x و y. فحنا غنخدموها ناخدوها كوم ايكواسيون غنعوضوا x ونحسبوا له y ديالو. ناخدو نملؤوا الجدول التالي. باغ اكزومبل نختاروا x 0، نختاروا 1، نختاروا موان 1، نختاروا 2، نختاروا موان 2، نختاروا باغ اكزومبل 3 ونحسبوا لي x ديالو. يلا او نديروا موان 3. يلا x 0 غتعوض هنا x ب0 وتحسب y. شنو غادي تعطيك الا عوضتي x ب0؟ دونك غتجينا y ايغال à 2 fois 0 plus 3. 2 fois 0 هي شحال؟ هي 0 plus 3 اش تعطيك؟ كتعطيك 3. دونك هاد x هذا هو 0 ا y ديالو 3. يلا ناخدو x 1 نعوضو x ب 1 غتجينا y ايغال à 2 fois 1 plus 3. هي 2 plus 3 هي 5. نعوضو x جاتنا 5 دونك نكتبوها. نعوضو x بموان 1 y ايغال à 2 fois moins 1 plus 3. غتجينا 2 fois moins 1 سي moins 2 plus 3 هي 1. نعوضو x ب ها 1 ديالو. نعوضو x ب 2 دابا. يلا تجينا y ايغال à 2 fois 2 plus 3. 2 fois 2 c'est 4 plus 3 c'est 7. تجينا 7 هنا. نعوضو x دابا بموان 2 تجينا y ايغال 2 fois moins 2 plus 3. تجينا هي شحال؟ 2 fois moins 2 c'est moins 4 plus 3 c'est moins 1. تعطينا moins 2 تعطينا moins 1. نعوض x بموان 3 تجيني 2 fois moins 3 plus 3. تجيني هي moins 6 plus 3 c'est moins 3. دونك moins 3 تعطينا moins 3. دونك كل x انا حسبت له y ديالو. دابا هاد x ها y ديالو. هاد x و y لمن تيشبهونا؟ تيشبهونا في الدرس السابق اللي كوردوني نتاع بوين. لي كوردوني دان بوين داكوغ. دونك كل x و y غنعطيه بوين نسميه بوين. باغ اكزومبل هاد x و y الاول نعتبرو هو لو بوين a. دونك لي كوردوني ديال a هما شحال؟ 0 3. دونك بوين الاول a 0 3 0 3. بي نعتبر الاكس و y الثانيين هما بوين اخرى. بي هي شحال؟ لي كوردوني ديالها 1 5. الثانيه سي هي شحال؟ موان 1. الثالثه دي هي شحال؟ 2 7. الرابعه او هي شحال؟ موان 2 موان 1. والخامسه اف هي شحال؟ موان 3 موان 3. واخا شنو غندير بهاد لي بوين؟ غادي نمثلهم في ان روبير صافي. دونك غناخدو هاد لي بوين هما نحاولو نمثلوهم في شي روبير ا 0 3. دونك غادي تكتبوهم عندكم وتاخدو روبير وترسموا لي هاد لي بوين هادو نشوف واش غادي يعطينا. نمثلو لي بوين ديالنا. دونك ا 0 3 ها لو بوين ا 0 3 بي 1 5 1 1 5 B. C
moins 1 1 ها moins 1 ها 1 غادي سي هنا D2 7 دونك شويه 7 ما عنديش كان خصني نزيد روبير لاكس دي زوردوني طولو ما عنديش 7 ما عنديش مشكل نمثل او موان 2 موان 1 موان 2 موان 1 دونك ممكن نزيد الروبير هكا نطولو ندير 7 ونمثلو دونك كنا 2 7 ماشي مشكل غتجينا شويه من او دي قلنا او موان 2 موان 1 moins 2, c'est moins 2, moins 1, à moins 1, donc غتجينا E هنا. Et F, moins 3, à moins 3, في l'abscisse, moins 3, في l'ordonnée. F, moins 3, moins 3. D'accord, غادي نمثل نلاحظ أن اللي معايا لي بوان، تلاحظوا معايا لي بوان، هانتوما E, F, E, C, A, B, D، لاحظوا أن لي بوان كلهم sont des points alignés. جايين في خط واحد دي بوين اليني وهاد لي بوين اليني شغل يعطوني اون دغوات واخا نرسم هاد لا دغوات باش نتاكد ها هانتوما لاحظوا لي كلهم جايين في خط واحد سون دي بوين اليني شنو عطاوني اون دغوات مزيان دونك غادي نرجع داكشي اللي قلنا قبيله هاد الغولاسيون هادي عطاتنا هاد لي بوين وهاد لي بوين فاش رسمناهم عطاونا اون دغوات يعني هاد الغولاسيون هادي اش كتسمى ايكواسيون دون دغوات هادي ايكواسيون دون دغوات دونك هادي هي ليكواسيون دو دغوات كتكتب على الشكل التالي ليكواسيون وبالخصوص نقولوا ايكواسيون ريدويت دون دغوات دونك اون جينيرال ليكواسيون ريدويت دون دغوات كتكتب على الشكل y égal à mx plus p واخ هاد ام هذا وهاد بي هما اللي كنقلبوا عليهم حنايا وكنحسبوهم وهاد اكس و ايغريك شنو هما هاد اكس و ايغريك هما لي كوردوني ديال لي بوين ديال لا دغوات باغ اكزومبل عندك شي دغوات هنا فهاد اكس و ايغريك هما لي كوردوني ديالهم ديال هاد البوين هاد اكس و ايغريك هما هادو هذا اكس وهذا ايغريك يعني هاد لي بوين كلهم اللي هنا راه تيحققوا ديك الغولاسيون اللي كتلقى انت هنا اكس بريم باغ اكزومبل ايغريك بريم هاد لي بوين كلهم اللي في هاد لا دغوات كيحققوا هاد الغولاسيون دونك هاد لي بوين كلهم ها هما اللي حنا رسمنا كيحققوا هاد الغولاسيون هادي كلهم كل ما عوضتي اكس بزيرو يعطيك 3 1 5 دونك هاد لي بوين كلهم عليها جاونا في دغوات واحد دونك هاد لي بوين كلهم كيحققوا هاد الغولاسيون دونك لي بوين اللي في لا دغوات كلهم كيحققوا هاد الغولاسيون وهاد الغولاسيون اللي تحققوا هاد لي بوين كلهم كيسموا ايكواسيون دون دغوات دونك ليكواسيون دون دغوات هي واحد الغولاسيون ما بين لي زوردوني ما بين لوردوني و لابسيس او لي زوردوني و لي زابسيس نتاع لي بوين اللي كاينين في لا دغوات اون جينيرال واخ هاد ام هاد ليكواسيون y égale à mx plus p كتسمى ايكواسيون ريدويت دون دغوات ريدويت هي مختصرة تنقصدو بها معادلة مختصرة ايكواسيون ريدويت دون دغوات وبالخصوص يكون دغوات qui n'est pas parallèle à l'axe des ordonnées droite qui n'est pas parallèle à l'axe des ordonnées علاش حنا غنشوفوها من بعد ان شاء الله حيت لي دغوات qui sont parallèles à l'axe des ordonnées عندهم ايكواسيون بشكل اخر كتكتب ما عندهمش ايكواسيون ريدويت عندهم ايكواسيون اي دغوات عنده ايكواسيون ولكن بالخصوص اللي باراليل à l'axe des ordonnées mais ما عندهمش ايكواسيون ريدويت نشوفوها من بعد ان شاء الله هادو سون دي كا بارتيكولي هاد ام هذا اش كنسميوها السات كيتسمى لا بونت او كويفيسيون ديريكتور معامل موجه ديريكتور كويفيسيون ديريكتور اما لا بونت اما coefficient directeur واخا و p l'ordonnée à l'origine l'ordonnée à l'origine واخا كيفاش تنحسبوا هاد ام و بي دابا حنا باش نحدوا ليكواسيون ديال هاد لا دغوات اي دغوات خصك تحسب له ام و بي الا ما تعطاكش الا تعطاك كتخدم بهم ما تعطاكش كتحسب له ام و بي كاين نوع اخر ديال لي زيكواسيون
كيتسمى ليكواسيون كارتيزيان. ليكواسيون كارتيزيان شنو هي ليكواسيون كارتيزيان؟ ايكواسيون دون دروات ولكن كتكتب بشكل اخر. كتكتب على الشكل ax بلس by بلس c ايكال 0. حتى هي فيها x و y اللي هما ضروري خصهم يكونوا على الاقل واحد فيهم في ليكواسيون دون دروات. دونك فيهم x و y ax بلس by بلس c. سيتادير بان الا بغيتي هاد ايكواسيون ريدويت تردها ايكواسيون كارتيزيان يسوفي باش هاد y تجيبو عند x لهنا كتولي mx موان y بلس p ايكال 0 تتولي ايكواسيون كارتيزيان. واخا هادي كتسمى ليكواسيون كارتيزيان. حنا ما كنحتاجوهاش بزاف هاد السنه، ولكن باغ اكزومبل الا تعطاتك ايكواسيون كارتيزيان وبغيتي اللي تحتاجو هو ان مثلا تعطاك ايكواسيون كارتيزيان وانت كترجعها ايكواسيون ريدويت. كيفاش؟ غتعطاني مثلا شي ايكواسيون كارتيزيان، نعتبروا لا دغوات تالي دي، تنكتبو دي دو بوين تنكتبو ليكواسيون حداه 2x موان 3y بلس 5 ايكال 0. دونك بغيت نبحث من هاد ليكواسيون هادي على لو كويفيسيون ديريكتور و لوردوني ا لوريجين، سيتادير نحول هادي للشكل التالي y ايكال نحولها ايكواسيون ريدويت. دونك ليكواسيون ريدويت هي هادي، هذا قلنا تيتسمى الكوفيسيون ديريكتور وهذا لوردوني ا لوريجين. دونك هادي نحولها هكا. دونك شنو خصني ندير باش هادي تحول هكا؟ نحسب y. كي غندير نحسب y تنديرو y اول حاجه غادي نقلو 2x و 5 لوطخ كوتي. دونك غتجينا موان 3y كيبقى لنا في هذا الكوتي ايكال نقلو 2x لوطخ كوتي يدينا موان 2x بلس 5 لوطخ كوتي كيعطينا موان 5. دونك maintenant on va diviser par moins 3. y égale نقسمو على moins 3 تجينا moins 2 نقسمو كل واحد بوحدو sur moins 3x moins 5 sur moins 3. تمشي موان مع موان هنايا تبقى لنا y égale à 2 sur 3x موان عاوتاني مع موان تبقى لنا بلس 5 sur 3. دونك حنا قبطنا ايكواسيون كارتيزيان رديناها ايكواسيون ريدويت. هادي هي الميثود كيفاش ترد ايكواسيون كارتيزيان ريدويت باش يمكن لك تعرف لي كويفيسيون ديريكتور اللي هو يكون هو 2 sur 3 وتعرف لوردوني ا لوريجين اللي هو 5 sur 3. الان غندوزو لدوزيام بارتي في الدرس ديالنا اللي هي كومون تراسي اون دروات ديكواسيون y ايكال ا ام اكس بلس بي. يعني اي دروات عندنا ليكواسيون ريدويت ديالو بغينا نرسموه. كي نديرو نرسموه راح شفنا هادشي في الاول ديال الدرس. دونك باش ترسم دغوات خصك دي بوين. شحال من بوين تكفيني باش نرسم اون دغوات؟ خصني دو بوين او موان على الاقل دو بوين. كيفاش تنحددهم من ليكواسيون؟ كيفاش تحدد انت البوين من ليكواسيون؟ او ميم طون راه هنا غتعلم كيفاش تشوف بوين واش كتنتمي ليكواسيون للدغوات. دونك كيفاش نحددو بوين من ايكواسيون؟ كدير واحد الطابلو بحال اللي كنت وريتكم في الاول ديال الدرس. كتقسمو هنا تختار اكس هنا y. غنختارو غير اكس غير جوج يعني دو بوين. اختاروا مثلا 0 اختاروا 1 مناسبين. البوين الاولى نسميها ا والبوين الثانيه نسميها بي. يلا كنعوضوا اكس بزيرو. واش ما يمكنش هنا؟ راه نفس الشيء. يمكن لك تختار اكس وتحسب y ديالو ولا تختار y وتحسب له اكس ديالو. لا ميم شوز. انت عندك ايكواسيون فيها اكس و y دونك كتختار اكس وتحسب له y تختار y. انت الغرض ديالك هو اكس، كل اكس عنده y ديالو باش يعطيك بوين، باش يعطيك لي كوردوني دان بوين. دونك كنعوضوا اكس مثلا بزيرو غتعطينا y ايكال 2 فوا 0 موان 1. 2 فوا 0 سي 0 غتبقى لنا موان 1. دونك 0 موان 1 البوين الاولى. دونك ا 0 موان 1. بوين الثانيه بي غنعوضوا اكس بواحد y ايكال 2 نعوضوا اكس ب 1. 2 فوا 1 موان 1 كتعطينا 2 موان 1 هي شحال؟ هي 1. دونك 1 وهنا نكون حصلت على دو بوين اللي هما اكس و y ديالو 1. وغنحصلو على بوين بي الثانيه 1. دونك دي اون دروات d'une droite passant par A شحال قلنا 0 موان 1 et B واش إلا زدت
دي بوان وحدين اخرين واش ما كاينش مشكل؟ بيان سور ما كاينش مشكل، ولكن يكفيني دو بوان. انا هاد لي دو بوان يمكن يكون عندك وسط التمرين، مثلا تيكون معطيني في التمرين، ماشي ضروري انا نحددهم، ولكن الا ما كان عندي حتى بوان كنحددهم بهاد الميثود هادي. دونك عندك ليكواسيون كتحدد لي بوان، كيعطيك لي بوان، كتخاسي دابا لا دغوات ديالك صافي. دابا غندوز غادي نرسم لا دغوات ديالي، ندوزو نرسمو لا دغوات. دونك A 0 moins 1 et B 1 1. A 0 moins 1 et B 1 1. نرسموهم A 0 x 0 à l'abscisse 0 à 0 l'ordonnée moins 1 et B 1 1 1 في l'abscisse هي et 1 في l'ordonnée هو. دونك كتجيني البوان B هادي. B نرسم لا دغوات ديالي، وهذا لا دغوات ديالي، لا دغوات دي ليكواسيون ديالو اللي هي دغوات دي كتجي وكدير دغوات دي ليكواسيون y égale 2x moins 1. دونك هكا كنرسم دغوات معرف بإيكواسيون y égale à mx plus b. ندوزو بعد ذلك التروازيام ايطاب، كومون ديتيرميني ليكواسيون ريدويت ديال دغوات. دابا تعطاني دي دوني وانا نحدد ليكواسيون. كيفاش نحدد ليكواسيون دون دغوات؟ troisième partie اللي هي déterminer l'équation réduite d'une droite passant par deux points. قلنا l'équation réduite d'une droite كتكتب على الشكل y égale amx y égale amx plus b. هذه l'équation réduite d'une droite. واخا انا خصني نحددها. ما معنى déterminer l'équation؟ déterminer l'équation يعني كتحسب m وتحسب b، c'est-à-dire يعني تردها على الشكل التالي. تردها y égale مثلا 3x moins 5، تردها y égale مثلا 2 sur 3x moins 5 sur 3، تردها y égale moins x plus 1 sur 2. تردها إيكواسيون ريدويت هكا. هذه إيكواسيون ريدويت كتحسب لها m و p. يعني مثلا هنا m هو 3 و p هو moins 5. هنا m هي 2 sur 3 و p هي moins 5 sur 3. هنا m هي moins 1 و p هي 1 sur 2. دونك كيفاش نحسب m و p؟ انا كنحسبو m و p. دونك بالنسبه لدو بوين عندنا ميثود ديالنا غادي نتعلموها دابا. كيفاش نحسبو دو بوين؟ من دو بوين نحسبو m و p. غنعطيكم الغولاسيون نيشان، هي عندها ديمونستراسيون ولكن حنا نقزو عليها باش ما نطولوش شويه في الفيديو. دونك غادي نعطيكم نيشان انا الغولاسيون كيفاش تحسب m نتا وكيفاش تحسب حتى p. m عندها غولاسيون ديالها. كيفاش تحسب m؟ دو بوين. باغ اكزومبل الا كان لا دغوات باس باغ دو بوين مثلا a و b، m كيساوي هكا كنحسبو y b moins y a sur x b moins x a avec A7 x b reçu comme différent de x a. باش ما يجيناش زيرو هنايا في الدينوميناتور في المقام يجي الزيرو. x b reçu comme واخا الا كان x b كيساوي x a عنده ايكواسيون بشكل اخر هي اللي هضرت عليها في الاول ديال الدرس. قلنا ليكواسيون ريدويت دون دغوات qui n'est pas parallèle à l'axe des ordonnées. دونك حيت فاش يكون x a و x b متساويين تيكون لا دغوات باراليل لاكس دي زوردوني، عنده ايكواسيون خاصه غادي نشوفوها. واخا منين تحسب m تحسبو بالغولاسيون التالي هانت. ومنين نحسبو m راه سامبل ا ديتيرميني بي. غنشوفو عاوتاني كيفاش غنحسبو بي. ناخدو اكزومبل باش نفهمو. a moins 2 3 et b moins 1 5. واخا هنا نتابعو اول حاجه نتابع خاص x a يكون ديفيرون دو x b. ها x a x b خصهم يكونوا ديفيرون، هما ديفيرون. دونك يمكن لي نحسب m دابا. بروميير شوز كنبدا اون ا l'équation réduite en déterminant l'équation réduite de la droite AB. On a l'équation réduite de AB s'écrit كندير AB هكا y
égale à mx plus p. Donc première chose, calculons m. Calculons m. كيفاش نحسبوا m بهذه الريلاسيون؟ on a m égale yb moins ya sur xb moins xa. واخا بخي كنعوض. يلا yb شحال yb هاي 5 moins ya 3 xb c'est moins 1 moins xa c'est moins 2 moins 2 ستولي لنا plus 2. غنحسبوها هي شحال هسات. غتجينا m égale 5 moins 3 c'est 2 et moins 1 plus 2 c'est 1. Donc غتجينا 5 sur 1 هي 5 sur 1 ولكن نكتبوها 5 ونخليو 5 sur 1. 5 sur 1 donc 5. alors donc هانت لقيتي ام. اش غدير دابا؟ هاد ام اللي لقيتيه كتعوضو تترجع تتعوضو في ليكواسيون. alors l'équation réduite de AB sera y égale 5x plus p. voilà. donc غتعوض m ب 5. عوضنا m ب 5 donc y égale 5x plus p. واخا كالكولون دابا شنو غنحسبو دابا؟ بقينا غنحسبو بي. قلت لكم في الاول خصنا نحسبو ام و بي. نحسبو بي كالكولون بي. واخا كي نديرو نحسبو بي. كي كنديرو نحسبو بي باش تحسب بي هنا شنو خصك يكون عندك؟ خص يكون عندك اكس و ايغريك. اكس و ايغريك. شنو هما هاد اكس و ايغريك؟ في الاول الدرس رشحنا هادشي. اكس و ايغريك هما لي كوردوني ديال لي بوين ديال لا دغوات. اي بوين كتنتمي لداك لا دغوات هاد اكس و ايغريك هما لي كوردوني ديالها. اذا هاد اكس و ايغريك يمكن لي نعوضهم بلي كوردوني ديال شي بوين اللي كتنتمي لداك لا دغوات. عندي لا دغوات قلنا هو لا دغوات ا بي. شي بوين كتنتمي لا دغوات ا بي. عندي دو بوين، عندي ا وعندي بي. اذا باش نعوض با ولا بي بجوج باش ما بغيتي عوضتي ب ا غتخرج لك بي. غتخرج بي مثلا شي عدد. عوضتي بي غتخرج بي نفس العدد اللي خرج لك في ا. يعني مثلا اللي عوض ب ا و بي انا غنعوض ب ا وانتوما عوضوا ب بي. دونك ا غنعوضوا ب ا. اون كنقولوا اون ا ابارتيان لا دغوات ا بي. دونك y égale a نعوضوها. دونك y a غنعوضو a هنايا بعد. y a égale 5xa plus p. bien نعوضو y a. شحال y a عندي؟ y a 3. 3 égale à 5 fois xa. شحال xa؟ moins 2. 5 fois moins 2. 5 fois moins 2 plus p. غتجيني 3 égale à moins 10 plus p. مزيان. دونك غنجي نكملو هنايا نحسبو بي. 3 égale قلنا moins 10 plus p. غنخلي بي هنا وغندي 10 لوطخ كوتي. غتجيني 3 moins 10 غتولي 3 plus 10. دونك بي شحال تساوي لي؟ 10 plus 3 سي 13. دونك ليكواسيون ديال ريدويت دو ا بي غتكتب لي على الشكل y égale شحال لقينا 5x plus p. p هي شحال لقينا؟ plus 13. وغنكون حصلت على ليكواسيون ريدويت دو لا دروات ا بي هي 5x plus 13. ناخدو اكزامبل. ناخدو اكزامبل الثاني اكزامبل 2 باش نزيدو نضبطو ومن بعد نعطيكم اكزرسيس تخدمو لي زيكواسيون دون دروات باسون بار دو بوين. اكزامبل الثاني ناخدو باغ اكزامبل b égale moins 2 3 et c égale 1 5. donc déterminons l'équation de la droite BC. نلاحظوا بأن xb différent de xc. donc première chose on a l'équation réduite de BC s'écrit l'équation réduite du jeu mais ضروري نمشيو بهاد l'étape. l'équation réduite de BC s'écrit tout point. donc y égale
A mx plus p. لقينا x b différent de x c نحسبو donc y. Calculons m. Calculons m. كيفاش تنحسبو m السد؟ m تنحسبوها بالغولاسيون اللي تعلمنا قبيله. شنو هي هاد الغولاسيون ديال m égale donc m égale 2 points et b ou c donc yb moins yc sur xb moins xc. واخا واش لا سبقت بالسي واش ماشي مشكل؟ ماشي مشكل، يعني يمكنلك تسبق بالسي غدير y c moins yb sur xc moins xb. ميم شوز. هنا لو سين غير كيتقلب، هنا لو سين حتى لتحت غيتقلب لو سين. الا بدلتي سبقتي بالسي هنا لتحت الفوق ميم شوز، سبقتي بي ميم شوز فوق ولتحت. لو سين تيتبدل الفوق وكيتبدل لتحت تيرجع لو سين تاع داك لو نومبر راسيونيل نفسو. دونك نعوضو الان. y b y b 3 moins y c 5 x b moins 2 moins x c 1 donc غتجينا هي moins 2 sur moins 3. bien on simplifie moins 1 تعطينا هي شحال 2 sur 3 donc m ديال bc. donc بقاو نكتبوها هكا كاع m باش تكون عندنا الا كان عندنا اكثر من ضغوط نديرو m ديال bc donc coefficient directeur de bc احنا حسبنا m. donc m de bc جينا 2 sur 3 donc l'équation de bc sera y égale لقيتي ام شنو قلت لكم قبيله كترجع ليكواسيون هي ديال ليكواسيون كتعوض هاد ام باش تعوضوا ب 2 sur 3 شتولي ليكواسيون 2 sur 3 x plus p. ابخي اش غدير دابا غنحسبوا بي. كالكولون بي. كيفاش غنحسبوا بي؟ قلنا باش نحسبوا بي خصنا اكس و y. شنو قلت لكم قبيله؟ اكس و y هما لي كوردوني ديال شي بوين اللي كتنتمي لا دغوات اللي حتى كتحدد له ليكواسيون اللي هو لا دغوات بي سي. دونك شنو البوين اللي غناخذ؟ عندي بي وعندي سي، ناخذ اللي بغيت وغيخرج لي بي لو ميم. دونك ناخذ باغ اكزومبل سي، يلا نعوضو بالسي. سي شحال؟ 1 5 اون سي ابارتيان لبي سي. يلا نعوضو السي هنا تجينا y سي كتساوي 2 sur 3 x c plus p. هنا حتى الا كنتي باغي تبين شي بوين ابارتيان شي دغوات كتعوض كتحسب y c الا خرج لك لو ميم اللي عندك هنا راه كتنتمي. دونك كالكولون عوضنا y c. دابا نعوضو y c شحال؟ y c هي 5 غتجينا 5 ايكال 2 sur 3 فوا x c شحال؟ هي 1 plus p. Donc 5 égale à 2 sur 3 fois 1 plus p. Donc 5 égale 2 sur 3 fois 1 il y a 2 sur 3 plus p. Donc p, 2 sur 3 de l'autre côté ou les 5 moins 2 sur 3. Nous avons le maqam 7. Donc 5 fois 3 c'est 15. Il y a 5 sur 1. Donc il y a 5. Il y a 5 fois 2 sur 3. Il y a 5 sur 1 moins 2 sur 3. On a 1 à 3 donc مقام واحد c'est 3. Il y a 3. On a 5 نضربو في 3 il y a 15. و 2 راه عنده 3 نضربو في 1 il y a 2. 15 moins 2 donc غتجينا 3 fois 5 c'est 15 moins 2 2 sur 3. Et تجينا P égale 15 moins 2 c'est 13 13 sur 3. ونحصلوا على l'équation réduite y égale. Donc l'équation alors l'équation de BC alors l'équation réduite de BC est y égale à 2 sur 3 x plus chargé P 13 sur 3 plus 13 sur 3. On connaît l'équation réduite de BC 2 sur 3x plus p. وهذا اكزامبل اخر عاوتاني. دونك غادي في الاخر ديال هاد الفقره هادي غادي نعطيكم اكزرسيس ترسموا فيه و ميم طون غادي
l'équation d'une droite passant par 2.